قوقعة والله. ايه دي؟ والله يا يا عايزة بس اغسليها في المية وتشوفي جمالها. بحكي ولا ايه؟ اسمها الحيوان ده ايه؟ بكة البحر. ايه بابي اغسله حاسه اني مقروضه. ايه ده؟ قوقعة والله. اغسليها مية ده؟ ايه اهي. يا بنتي ده؟ قوقعة عايزة تتغسل لا بس. تكون كوارع بس. كوارع